جاني شاف اللاسلكي بجيبي، ظل يصيح، قال لي ارميك لا ما تجي. اجيته، شوف انا قلب حلقة وعيني وحاجبي بالبندقيه. احنا وياكم بابا، احنا وياكم، احنا عمليات بغداد وياكم، بس ذول اللي لزموكم حزب الله. بس اخي اذني حيل ضابط علي. يعني اي هسه نفتح لك اياها. شنو اكو فوائد ولا سيدي؟ ما عندنا شيء وياكم. لا، احنا ما عندنا شيء وياكم، هسه نطلعكم. هسه جينا عليكم. ما عندنا شيء. حي طلعنا حي كسارة، والله شبعنا كذا. لا.